دافينشي ساحبني، ساحب كل الله. أنا فعلا دمرت نفسي، أيوة دمرت نفسي، بعت نفسي لأسوأ ناس جندهم الشيطان على الأرض. يا حبيبتي ما ينفعش اللي أنت بتعمليه في نفسك ده. حتى الشيخ ملاهي ما فهمتش كلامه وما فهمتش اللي قاله لي. قال لي أنت شردتي الناس. أنت كده ما تبقيش بنت سليمة عبد القادر. أنا مش قادرة أشوفك كده. ولا أنا قادرة أشوف نفسي. أنا حقيرة. زبالة دست على كل الناس. فاطمة يا داليا، فاطمة. الست الوحيدة اللي وقفت جنبي بعد موت أبويا. الست الوحيدة اللي وقفت جنبي في المصحة وطبطبت عليا لغاية ما قدرت أقف على رجلي تاني بعد اليأس اللي كان جوايا. أنا شردها، أنا أعمل فيها كده يا وبنتها. ليه؟ يا حبيبتي اللي أنت عملتيه معاها النهاردة محدش يقدر يعمله. محدش عملت إيه؟ ولا حاجة، ولا حاجة، ولا يسوي ينظر من اللي هي شافته. عملت ايه؟ اديتها عشر اللي انا خدته في القضية؟ ولا حاجة. شفتي الذل اللي شافته هي وبنتها وكل سكان العمارة؟ يا حبيبتي بس انتي حاولتي تعوضيها. ولا حاجة. حاولت اعوض روحي او اضحك على روحي. انا اسفة، اسفة، اسفة يا دافينشي. ما فهمتش، ما كنتش فاهمة انت ليه بتجري ورايا، ما كنتش فاهمة ليه انت بتطلعني في كل حتة، ما كنتش فاهمة. غبية، اضربني اعمل فيا اللي انت عايزه بس اظهر تاني. ساعدني يا دافينشي، قولي اعمل ايه. انا تعبانة، تعبانة يا دافينشي. هي ناقصة دافينشي ده كمان ما بيردش عليا، بيظهر ويختفي زي ما هو عايز، بيسوقني الحفرة عشان اشوف العار اللي انا عملته. اعمل فيا اللي انت عايزه، اعتبني، اضربني بس اظهر، اظهر.